الصهيونية. الشباب كانوا يقولوا مشان الله يا غزة يلا، مشان الله يا غزة يلا، مشان يا شباب يا شباب، في ناس ما فيهم شو يعني. بعدين طلع علينا ابو عبيدة، طلع علينا محمد ضيف، قال يعني الساعة 6، يعني الساعة 6، يعني 6. تحية للكتائب، هذا صوت الكتائب. تحية للكتائب، تحية للكتائب، تحية للكتائب. يا اخوان، الرسول عليه الصلاة والسلام قال نصرته بالشباب، وانا بدي اقول اليوم، بدي اقول لجلالة الملك، ما بدي اقول نطرد السفير الصهيوني الخسيس، ولا نغلق هذا الوكر الموجود في الرابية، ولا نستدعي السفير اللي خان الوطنية الأردنية، سفيرنا اللي قاعد مع الرئيس الصهيوني. بس بدي اقول له يا سيدنا افتح الحدود بس لشباب عين الزيت. مش هيسمع السفير ولا الحقير. الرابية بدها تحرير، من الحقارة والحقير. الرابية بدها تحرير، من السفارة والحقير. تكبير. يا اخوان، تخيلوا تخيلوا لما.